ان شاء الله ده نص ساعه ده يوتيوب ها. ده يوتيوب بص ده بيصور يصرف البنطلون. انا جيت اتاخرت ليه يا استاذ؟ معلش والله كنت بجيب حاجه للبيت وجيت لك على طول. معلش والله يا ام هاني كنت بجيب حاجات للبيت وجيت لك على طول. انت بتغلط فيا؟ انت بتغلط فيا؟ والله ما اقدر اغلط فيكي. لا غلطت. طب غلطت قلت ايه طيب؟ انا اسمي ايمي. قلت لك كذا مره اسمي ايمي يا هبه احنا اخوات. قلت لك كذا مره انا اسمي ايمي يا هبه احنا اخوات. استنى عشان الحته دي واقفه. قلت لك كذا مره قلت لك كذا مره اسمي ايمي قلت لك كذا يا مرة هبه احنا اسمي اخوات. إيمي. يا هبه احنا اخوات. والله انا بجد مش عارف اشكرك ازاي على كل حاجه ما بتعملها. تقولش كده يا هاب، انت عارف معزتك عندي قد بالظبط. ايه. يا رب عشان تعرفوا انا بتعب قد ايه. خليكم معانا. والله ابدا والله ابدا. ها؟ باجي قدام الكاميرا وبحر. بحر لا هوبا ما تكسفنيش بقى قدام الناس. طب يلا وام هو اسود فور يو. يلا 1 2 3. انا جيت. اخاف ليه يا استاذ؟ معلش يا ايمن انا كنت بجيب حاجه للبيت بس وقلت اجي لك على طول. انت بتغلط فيا يا هاب؟ والله ما اقدر اغلط فيكي. لا غلط. طب انا غلطت فين طيب؟ قلت لك كذا مره يا هاب ما تقوليش يا كم عنه ده شفتوا عشان تعرفوا ان الشط بياخد ساعه. طب انا مالي لا ما لا انت بيتعب معايا يا انت قلت جدعان. البيت. البيت ايه؟ انا والله عيدها وربنا قلت احكموا يا جدعان اكتبوا في الكومنتات قال البيت ولا البيت. ايه؟ والله العظيم حته بيتعب فلوج معايا. طب اسالها حته فلوج والله. اسمعها. يلا بس بقول لك يا صاحبي كنت بجيب حاجات للباشا. يعني انا بقولها للبيت والله ما بقولش للبيت. الحاجات اللي انت بتجيبها ان انا هجيبه بتلقائيه الصراحه. يلا هو اسود. كنت بجيب حاجات للباشا. ماشي صوت يا اولاد. 1 2 3. انا جيت. اتاخرت ليه يا استاذ؟ انا اسف والله العظيم كنت بجيب حاجه للباشا وقلت اجي لك على طول. ما انت بس ده هيشيلها يا اسطى. يا عم انا اللي قصدي اعمله. اخواتي الفلوج ده ده لايف ده لايف كده مش فلوج. انا اللي قصدي اعمله لا كده. ان شاء الله. انا اللي قصدي اعمله كده. سخنت. يا عم غضروف يلا. خلي غضروف منه. 1 2 3. انا جيت. اتاخرت ليه يا استاذ؟ معلش يا ايمن والله العظيم كنت بجيب حاجات للباشا وقلت اجي لك على طول. بتغلط فيا يا ايهاب؟ انا غلطت فيكي فين؟ لا غلطت يا ايهاب. والله العظيم ما غلطت. لا غلطت لما تقول لي يا ايمي. ايه يا ايمي؟ هو اسود تعب سخن. طب اعمل ايه معاهم؟ اعمل ايه معاهم؟ يا رب انا مالي ما تدخل. يا ما ملوكه تقفش قدامي خليك شوفي حل يا ملوكه. لوكا ما تخلي ملوكا يا بنت. يا ابني اصبر ما تقفش قدامي بعد كده. ماشي قافل يعني؟ ايه جماعه ان شاء الله يعني ايه خليش بعد عليك. مرور لا، لا، فتره من الزمن بعد الشوط ان شاء الله هنرجع لكم نص ساعه وجايين وبعد مرور نص ساعه هو نفس الشوط. خليكم معايا. بالله عليك لا مش ناقصه والله يلا. لان انت كده بتفضح ايه. 1 عادي، 2 انا حبايبي بيحبوني كتير 1 شوفوها بقى. بيفرقوا معايا. 1 2 3. انا جيت. اتاخرت ليه يا ايهاب؟ معلش يا ايمن انا اسف والله العظيم كنت بجيب حاجات للباشا وقلت اجي لك على طول. انت بتغلط فيا يا ايهاب؟ انا فين غلطت؟ لا غلط. والله العظيم ما غلطت. يا ايهاب قلت لك كذا مره انا اسمي ايمي يا ايهاب ما تعملش فرق ما بيننا احنا اخوات. بجد مش عارف اشكرك ازاي على كل حاجه بتعملها معايا. ما تقولش كده انت عارف معزتك عندي قد ايه. هو اسود. زي مثلا ايه لو لقيت حد الحمد لله الحمد لله الحمد لله ايمي عملتها. باركونا في الكومنتات. بعد قد صورت ايه بقى؟ استنى لا انزل بعد كده، مرور استنى. بعد مرور 3 ساعات ان شاء الله باذن الله ايمي خدت شوت واحد مدته 30 ثانيه في الفيديو. يا جدعان والله. الجزء ده يخلص على امتى بقى؟ ها؟ هيخلص ان شاء امتى؟ الله بعد بكره العصر يا جدعان. استنوا الجزء ده عند ايهاب باذن الله. باذن الله بعد بكره العصر ان شاء الله ناخد شوت تاني بعد ساعتين ونجي لكم.